يا جماعة ركزوا لي شوي، لغز اليوم برم لي راسي على الآخر، كنت مفكر إنه رح أقضي وقتي عم حل شوية بطاقات أو إنه هاللغز عم يختبر لي معلوماتي، وفجأة صارت شوية أحداث صدمتني، بس بالأخير طلع الموضوع كله غير، كله يا لطيف شو قويا. باختصار لما تبلشوا تحضروا معي بالفيديو مش رح تتوقعوا النهاية أبدا، فأنا مش رح أفسد لكم مفاجأة، بس لازم تحضروا الفيديو كلياته سوا لحتى تفهموه كله، لأنه كلياته سوا مرتبط ببعضه، صدقوني رح تعيشوا تجربة جدا جدا حلوة. ولكل شخص جديد معكم إبراهيم عباس. عم بيقول لنا صاحبنا هون انه هيدا اللغز لازم تكون عم تحله لوحدك، في بطاقات وبقلبهم تعليمات، ولازم نمشي بالتدريج بالبطاقات لحتى نحاول نحل اللغز. وانتبه وخلي عينك مفتوحه كتير منيح، لانه ما بتعرف امتى هيدي اللعبه بتنقلب عليك او انه تتغير بتنعكس بيصير فيها شيء مثلا فجاه. لازم يكون معك دفتر وقلم، واي فكره بتطلع معك لازم تسجلها، وامتى ما بدك فيك تستعمل انترنت مشان اذا بدك اي مساعده يعني. لحتى تبلش لازم تلاقي الظرف الاسود بقلبها رساله كتير مهمه ولازم تقراها هلا، وبعد ما تقرا هيدي بتفتح العلبه هيدي وبتقرا اول بطاقه. طيب فاذا اول شيء لازم نقرا هيدي. You will need this card later. راح تعوز هيدي الورقة بعد شوي. بدنا نشيل هيدي اللي بقلبها البطاقات المفروض. منيح، وعطينا هيدا الدفتر هن والقلم من عندهم. القلم كتير حلو. طيب رح نبلش التوقيت ونبلش اللعبة مع بعض. يلا. هالبطاقة الأولى، معقولة كل هالبطاقات بدي حلهم؟ طيب لنبلش بالأولى. راح تعيش تجربة ما عشت مثلها من قبل، بقلبها ألغاز وبقلبها قصص كتير يعني، واللعبة هيدي بتتطور مع الوقت يعني، أنا عم حل رح تصير تتطور، لازم تتبع التعليمات بدقة. خد نفس طويل. طيب هلا البطاقة الثانية ورجعت طلع النفس لبرا، هلا فيك ترجع تتنفس طبيعي. عملت هيدا الشيء؟ عملت، ممتاز. هلا هيدا بس كان امتحان صغير لحتى يتأكدوا انه نحن فعلا عم نتبع التعليمات. طيب رح نبلش البطاقة الثالثة. بدي اخذ البطاقة يلي كانت موجودة بهذا الظرف وبدي احطها بالفريزر، بس تحطها بالثلاجة تعال رجع وكفي اللعبة. مش الحال. طيب هالبطاقة الثالثة على جنب. الرابعة قال وقف، البطاقة يلي بعدها جدا مهمة. بس هيك؟ طيب خمسة. هلا عمول حسابك انك تلعب كل البطاقات بالتدريج من بعد هيدي البطاقة. رقم ستة قال لازم تستعمل كل الأحرف الكبار بالبطاقة يلي قبل هيدي، وبدك تحل هيدي المعادلة اللي تحت. الكلمة اللي هون ما معنى إياها لازم نطلعها، هي عاصمة أي دولة. هالكلمة بدنا نطلعها من هون. كل الأحرف الكبيرة، الحرف الكبير الأول P والA R وI وS، يعني باريس. باريس عاصمة فرنسا، فإذا فرانس. طيب رح نكتب هلا رقم ستة مشان يكون معي نوتات يعني على جنب. هلا بطاقة رقم سبعة، أهم معلم بهديك الدولة برج إيفل بفرنسا، وحاطين لهون كم حرف، يعني هون ست أحرف وهون في معي خمس أحرف، يعني آيفل تاور. هيدي هي. وراح اكتبهم كمان مع الارقام اللي تحتهم. بطاقة رقم 8 بدنا نستعمل الاحرف بترتيب معين من البطاقة يلي قبل، يعني اخر جواب هيدا هو، لحتى نكفي المثل الاتي. لا شيء مهم مثل، وهيدي الكلمة، هاي الكلمة لازم نستخرجها من هون. يعني رقم 7 لازم يكون رقم 7 هيدا حرف التي. عرفتوا كيف؟ هلا رح اكتبهم ونشوف شو بيطلع معي. 7 تي 11 ار اي اف ال اي، وفي اسا حرف الاس، يعني تريفلز. لا شوف شو معناتها ترايفلز. تفاهات، لا شيء مهم مثل التفاهات. Who said this؟ مين قال هيدا الشيء؟ يعني هيدي مثل معين وفي حدا قاله ولازم نكتب اسمه لهيدا الحدا هون. بنبلش بتشات جي بي تي. جان بول. المشكل هون انه هدول واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، أول كلمة أربع أحرف. I think you are mistaken مستر جات جي بي تي، يعني بظن انك انت مخطئ. ليك غير لي الاسم تشات جي بي تي. شو بو؟ I think you are also mistaken. بدي اقول له انه الاسم يحتوي على ثلاث كلمات. لا اله الا الله، غلط، ما معقول. ليكو لقيناه، آرثر كونان دويلي. وإذا بعد كل الفراغات مزبوط. هلا نحن قسيتنا برقم 8، رح أكتب اسمه لهيدا الزلمة. طيب هيدا رقم 8 على جنب. رقم 9 his most popular character was، يعني الكاركتر المشهور تبعه كان. هات لنعمل تشات جي بي تي، إن شاء الله ما يفوتنا بالحيط. شيرلوك هولمز. تزبط هون تمام. يلا رقم 9 اللي بعده. هيدا الكاركتر يلي هو شيرلوك هولمز كان في عنده شريك بالستوريز واسمه كان ست أحرف. دكتور جون واتسون. WATSON. واتسون 10، واتسون 11.
use the name، بدنا ناخد الاسم من الجواب اللي قبل، يعني واتسون. قال هيدي الممثلة بدأت حياتها العملية بسلسلة أفلام لصبي اسمه شي. معقولة في ممثلة من عائلة واتسون وعملت هيدا الشيء؟ رح شوف، رح نسأله. هاري بوتر. هاري بوتر، حلو ايامك يا هاري بوتر. 12 قال كان كتير معروف بانه كان عنده شيء على جبينه، ذكر في ندبه يمكن. having a scar on his head. SCAR. رقم 12 سكار. رقم 13 عم بيقولوا لنا السكار كان شرير بأي فيلم بعام 1994؟ ذا لايون كينج. لايون كينج، نايس. هلا ماشيين تمام، بنشيل هالورقه بنحطها هون. بده يبلش الشغل الجد قريبا، طولوا بالكم نحن هلا عم نتسلى. بهيدي البطاقه رقم 14 بدنا نستعمل اخر كلمه كينج. لما بتاخذ الكينج من الشخص يلي ضدك، يعني اذا عم تلعب بورق شده الشخص يلي قدامي اخذت الكينج منه، يو وين، يعني انا بربح باي لعبه. يعني في لعبه ورق اذا اخذت الكينج من الشخص يلي قدامي يلي هو ضدي بصير انا بربح. وور يا عمي لا. تشيس، شطرنج يا زلمه، كيف راحت عن بالي؟ انا لوحدي زدت كلمه كارد، بحب هيك صعب الامور. انا هيك دغري خطر لي كينج يعني لعبه ورق شده، وفتت فيها ست اشرح لكم ورق شده وضدي وكذا. تشيس. يلا 15 بقوانين اللعبة الشطرنج، اللون اللي هو ما بنعرف شو هو دائما لازم يبلش اللعبة. الشطرنج اللون الابيض لازم يبلش اللعبة اول شيء. طيب هيدي بعرفها، فاذا وايت. 16 البيت الأحمر هو بالشارع الأبيض، والبيت الأزرق هو بالشارع الأحمر. وين بده يكون البيت الأبيض؟ إذا قلنا هيدا الشارع الأبيض وفي بيت أحمر بقلبه، وهيدا شارع أحمر وهيدا بيت أزرق بقلب الشارع الأحمر، وين بده يكون البيت الأبيض؟ بتصدقوا مني فهمان شو بدهم؟ يعني بده يكون الأزرق الشارع الأزرق، هيك المفروض، ما فضل غيره. يعني إذا بدنا نمشي بالاحتمالات 3 شوارع في 3 بيوت، أبيض وأحمر وأزرق، ما فضل إلا البيت الأبيض يكون الشارع الأزرق. يي. لا، وين الوايت هاوس، البيت الابيض؟ استغفر الله العظيم. واشنطن دي سي. يا الله، البيت الابيض اللي بامريكا يعني. مبين واشنطن دي سي. دي سي لازم كل شغلنا 100% صح، لانه تخيلوا من البطاقه الاولى لهلا وصلنا انه هدول الاحرف صح. يعني هذا الشيء شوي بيطمن. بدك تاخذ الاجابه الاطول من البطاقه اللي قبل، يعني واشنطن موجود امام شو؟ اكتبها دغري. United States capital. United كله غلط. is found in front of. أنا هيك كاتب، هو مكتوب on the front of. معقول تفرق؟ $1 bill. لا إله إلا الله. على ورقة الدولار $1 bill. على ورقة الدولار موجود هذا الواشنطن. 17 $1 bill. 18 on the back of. على قفا الدولار there are words in English and in. في كلمات بالإنجليزي وكلمات باللاتيني. يمكن لاتن، يمكن خلينا نجرب بس لاتن. يلا 18 لاتن. 19 في شيء جديد على 19، في ورقة مفتوحة بهالشكل. The previous cards answer، يعني كلمة لاتن. The Latin word for lapis يساوي هيك in English. ما بعرف أنا شو يعني لابيس أصلا باللاتن، فرح نعمل سيرش. stone مش صخرة، stone يعني هي الحجر يعني، فإذا stone. لابيس باللاتيني يساوي ستون بالانجليزي، بس هي ليه هيك يمكن نستعمله بعد شوي. انا قلت لكم جايين على شيء مرتب، يعني هيك مبين حسب ما سمعت منها للبازل ومن علي عصفور انه شيء خرافي. علي عصفور رهيب انت يا عمي. شو هي؟ last word from the answer to card. ها بلشنا نرجع لورا. منيح اني كاتبهم كلهم سوا. الكلمه الاخيره من جواب رقم 13 يعني كلمه كينج، واول اسم من الجواب يلي برقم 8 يلي هو ارثر. كينج ارثر هذا شو اسمه، شيء تاريخي. سحب شيء من الجواب برقم 19 من الستون. كينج ارثر سحب السيف من الحجر. بنشوف سورد يعني SWORD. فخلينا نجرب بس معلش مثل ما كتبنا 20 سورد. اللي بعدها الحرف الساكن من الجواب يلي قبل يلي هو الدبليو. بتعرفوا لانه بكلمه سورد بالانجليزي حط لفظ الدبليو، يعني سورد مش سوورد. فاذا هذا الحرف is what number in the alphabet. A B C D E F G H I D U V W. رقم 23، يعني هذا الجواب هون 23. بطاقه رقم 21 جوابها 23. الجواب يلي من قبل يلي هو 23 بيمثل رياضي بس اسطوري with the nickname، يعني اكيد هيدا الرقم محطوط مثلا على ظهر حدا لاعب فوتبول او شيء بس مشهور. هات لنشوف. مايكل جوردن. AIR جوردن، اكيد هيدا هو اير جوردن. 23 قال انا هي الكلمة الاولى من الجواب اللي قبل، يعني انا
الهواء. قال انا موجود بالهواء بس انا مني بالاكسجين، بس انا موجود بنيل باتريك هاريس يلي هو الشخص اللي عمل اللغز، بس مني موجود ببوب سميث، وانا لازم للعبه بس انا مني موجود بالقواعد. فمين انا؟ شو هيك؟ ليكوا ما تنسوا شغله، هون في حرف واحد بس، هيدي ما في بقى تشات جي بي تي، هون بدنا نشغل راسنا لانه هذا السؤال تشغيل راس ما خصه بالمعلومات. هات لنشوف الاحرف الثلاثه اللي هون. I am not in oxygen. الاي والاي والار مش موجودين باكسجين اصلا، مزبوط. انا موجود بنيل باتريك هاريس يلي هو حرف الاي موجود والاي والار، تمام. هدول الاحرف الثلاثه موجودين بهذا الاسم ومنهم موجودين باكسجين. but not in بوب سميث. مني موجود ببوب سميث. حرف الاي موجود ببوب سميث، حرف الار مش موجود والاي مش موجود. اي وار مش موجودين ببوب سميث. I am necessary to the game. انا مهم للعبه، او اوكي كلمه game انا لازم للعبه. game موجود بقلب حرف الاي but I am not in the rules، يعني كلمه rules ما بقلب حرف الاي. مثل هيدي الحزوره فكم راء بذلك، ما بيكون في ولا راء بكلمه ذلك. إيه، فهيدي نفس الشيء. فاذا هو ام اي هون لازم يكون اي، ال اي تي تي ذا لتر اي، الحرف اي. 23 زبطوا كل الاحرف، العدد تبع الاحرف مزبوط. حبيت، حلو. اللي بعده هيدي كمان مدري شو قصتها. هيدي البطاقه، الكلمه يلي موجوده بالبطاقه اللي قبل الجواب يعني يلي هو الحرف اي، قال كمان مش موجود بستاش. ستاش بقلبها حرف الاي، وريورد بقلبها حرف الاي، وسيكريت ما بقلبها. بس ليكوا شو عاملين، هيدي مقصوده اكيد، مش شاطبين كلمه بوكس وحاطين كلمه سيكريت. لازم حوق الجواب الصحيح. ذا لتر اي، الحرف اي كمان مش موجود باخر كلمه سيكريت. سيكريت بس ليش مشطب بوكس وحاطط سيكريت من عارف. يلا NPH has a secret. بس شو يعني NPH؟ secret يعني سر. NPH عنده سر. عم بيقولوا لنا كفي باستعمال الأدلة بالوراق يلي تحت. يعني هون لاحظتوا هيدي مسكرة كانوا كلهم مفتوحين فوق بعض. خليني أنا أشيل هالعلبة. اوكي صندوق. يا عمي هدول مش بطاقات كلهم، هيدا صندوق شكله بينفتح هيك، ملزق كل البطاقات على بعض عملهم صندوق. يا ويلي من نقلة بتجنن. على فكرة النقلة حقيقية يعني منها بلاستيك أو شيء كثير حلوة. شكله هلأ بلشنا نشتغل على فكرة. nphgames.com. قال مرحبا، إذا عم تقرا هيدي الرسالة اسمي مارتن مالوني، ما فيني أحكي كتير هلأ، بس نيل هو الشخص اللي اخترع اللغز، خطفني وبدي مساعدتك. في معي زوج من المفاتيح بقلب الستاك تبع التشالنج كاردز، بقلب هدول الورق يلي كانوا معنا في معه زوج من المفاتيح. بدك تستعمل الورقتين يلي مفتوحين، ذاكرينهم يلي لقيناهم مفتوحين هيك من طرفين، في ورقتين بس لحتى توصل للغرفة السرية بقلب هيدي اللعبة. وين في غرفة سرية؟ هلأ بنشوف. ريموف ذا بلاك بلاستيك تري، بدنا نشيل الأسود من هون. هيدا بدنا نشيله. هذا كيف بدنا نشيله؟ بس خلينا نكفي الرسالة قبل. locate the 3 keyholes underneath. في 3 فتحات جوا هون، بدنا نحط المفاتيح وبدنا ندفش. طيب معقول لازم نفتح هدول هيك؟ ها ليكا يا عمي شو عم نعمل؟ شو هيدا؟ في معنا شيء مثل ظرف. هدول الثلاثة اللي قالوا لنا عنهم. فلوبي. طيب شغلي لأنه ضيعوا شكلي. لحظة شوي. كان بدهم ايانا نستعملها بهالشكل، يعني نحن حاطينها بالمقلوب لهيدي، بنحط هذا المفتاح هون وبنتفش، بتصير بتطلع هيدي من هون. عرفتوا كيف بتطلع هيك لفوق؟ انا لا استعملتها من فوق هيك. طلع لي 1000 شغله. هيدا الظرف بقلبه قصه شيء؟ لا عجنب. هون عم بيقلنا بدك تروح بكل الأدلة لحتى تلاقي الخطوة القادمة. مكتوب انه المفتاح موجود بهيدي الورقة اللي انا ماسكها. تجمع التسلسل تبع الأدلة لحتى توصل للشبكة. خليني اشوف شو بدهم. قال لازم نطعج هيدي. والله ما فهمت شو بدكم. طيب وهيدا شو محطوط هون سهم لتحت؟ هيدي إلى استعمال هون. طيب هي شو؟ هيدا مارتن مالوني، هيدا اللي شفناه قبل شوي الزلمة. هيدي بتعمل سكان شي؟ أنا ما بعرف، تليفوني على التصوير. الله لما نطعج لها بيصير فينا نلاقي السايت، الموقع. جو تو كي تشين ويب سايت. اوكي بس هيدي عملتها هيك، كاتبين انه لازم نروح لعند الكي تشين يلي هيدا الويب سايت تبعها، فاذا هيدا هو الدليل خلصنا منه، لازم نفوت على هيدا الويب سايت. اها طلع معنا شيء. شو هالشيء هلا؟ حاطين لي امبلويي نيم، لازم نحط اسم الامبلويي نيم والباسورد. thumbprint identification reveals this shape.
هيدي شو هي بينت باتر كاب؟ شو الاشياء اللي طلعت الجديدة؟ هدول خلصنا منهم. هيدا شو؟ اسا في شي؟ شو هيدا؟ اي يساوي صفر. شفت انا اسا اشياء هيك يمكن خليني اشوف في مطرح كنت عم فلفش فيه. هدول بطاقات اللي استعملناهم قبل. ليكا بي يساوي شو؟ ما بعرف. المفروض الامبلوي نيم يعني اسمه للزلمه، اسم العامل هو مارتن مالوني، رح نكتب مارتن مالوني. بس الباسورد ما بعرف شو هو. بقلبها كأنه سهم، شوي ببين عليكم سهم هيك بالاسود. عم بتروح بس عم محيها عم بتروح، كأنه السواد عم بيروح. والله خايف ما اكون بدي اعمل لها سكان او شيء. يعني صح هيدا السواد راح صار في مثل الرمادي او شيء، بس ما في شيء على اصبعي ابدا سواد. هيدا السواد اللي ما عم بيروح اللي هون، بس اللي هون راح. وحتى هدول اللي على الجوانب حتى ما عم بيروحوا كمان. يعني انا شايف سهم صغير. هيدا السهم لشو؟ كاتبين على الويب سايت التعريف تبع البصمه يلي هو مثل هي شكله مثل البصمه reveals this shape. الشكل اللي طلع معي هو مثلث، فعم بيقولوا انه تعريف البصمه بيكشف لنا شو هو الشكل. لحظه، مثلث يعني تراينجل بالانجليزي. بدي اكتب تراينجل لوج ان. بشرفك زبطي ما زبطت. نرجع بنعيد تي ار لوج ان. وغريب. طيب بعمل ريفرش برجع بعيدها مره ثانيه. تراينجل والاحرف صح وكل شيء صح. هيك فتحت دخيل الله. وين اخذني هيدا؟ هذا مثل كمبيوتر، فيديو تشات، ستاف، فيديو اركايف، فوتوز، دوكيومنتس، ايميل. مفوت على الانبوكس على صندوق الرسائل. هدول نحن بعتينهم سنت. لا هيدا بده يفوتني ب 60 شغله. انا فكر حالي شو؟ فكر حالي حخلص. شكلي هلا مبلش. بدي اقعد اقرا كل هدول. درافتس ما في شيء، تراش ما في شيء، بس السنت في 7 رسائل مبعوثين. اوكي يلا الرسالة الثانية المبعوثة من مارتن. ما مبعوث شيء ابدا بالرسالة الثانية. طيب الثالثة مبعوث صوت، هات لنسمعه. Neil, Martin, I know you poo-pooed the idea of the 20-sided die. I want to reintroduce that. I think there's a lot of possibilities that we could have this be kind of a one-man RPG. You know, they can really get into it, a lot of decision points. I know it's a different direction that we were going in, but I really think I just had this idea. Call me back. رابع رسالة. Hey, NPH, Martin here. Just had a thought about the design of the box. Think that we might be able to squeeze a couple more secrets in there. I don't know, just had some ideas. Get me back. لا نكفي اللي تحته كمان صوت. Hey Neil, it's Martin. I think it would be cool if the player had to use a decoder ring to solve different codes. So like they would need to twist it so that A equals F. Then they'd be able to solve the other ciphers that we left for them by switching out the coded letters for the solutions. Right? Makes sense? Anyhow, call me back. عم بيقولوا بركي كمان بنحط شيء مثل الديكودر. هيدي اللي بنصير مثلا احرف معينه بدنا نوصلها باحرف ثانيه لحتى يطلع معنا كلمه معينه، او حرف بدل حرف. يعني الاي بيكون مقابله الاف مثلا. هيك عطى مثل، بس الاي اكيد ما بالمقابل تبعه اف. ما في مشكله. لنكفي اللي بعدها اللي بعده اللي بعده اللي بعده. فاذا خلصنا كل الرسائل. الرسائل ما كتير حاسس انه مهمين، يعني بس عم يحكوا انه شو رايك نضيف ونعمل وكذا. لننتقل للي بعده دوكيومنتس نوت باد ارت وورك. الديزاين تبع النوت باد. طيب والتاني شو هيدا؟ ما بظننا هيدي مهمة. اللي بعده فوتوز يو اس اي. هيك وهذا المثلث اللي قلت لكم عنه. اوكي فهيدي كانت مثل بصمه، فبس ضليتني عم بعمل هيك فصار مبين المثلث. كان اول شيء هذا هو الديزاين، بيكون بهذا الشكل مثل بصمه، بعدين ببين المثلث، بعدين غيروه عملوه هيك. خلص خلص الصور. يلا فيديو تشات. الجماعة فعلا مصورين فيديوهات يا جماعة. I got your notes on the challenge cards. I had a look at it and applied them, so let me know what you think. ما في شيء بظن هون. اللي بعده No worries about missing coffee yesterday. Loving that you like the challenge cards, though. هذا الشخص الثاني. Hey Martin, it's Neil. So you've got to keep working on stuff. Please. I'm in the middle of 7 different things, projects, so I can't be chiming in with all the creative. Keep working, please. And if you have any ideas, send them my way. اللي بعده Hey Neil, I sent over the list of alts you wanted, including the pen idea you liked. Need to know what you think is best ASAP. Kind of starting to feel like I'm working on this game by myself. Anyhow, any feedback would be really, really appreciated. So, اللي بعده Neil, it's been 3 weeks since you responded to my emails or texts. Just need to know what's going on. Get back to me. Hey Martin, quick update on stuff. I talked to my agents and I think we are going to go a different direction with the game. Neil, your team has me working crazy hours here at the facility, and I just would like some direction from you as to when I'll be returning to my normal hours and also when I can leave. Also, it doesn't really feel like it's our game anymore. It feels kind of like I'm stuck here doing all the work and you're bossing everyone around. Yeah, just get back to me as soon as you can. Got your message. Don't know what to tell you, man. Think you need to chill out a little bit? This is a big game. I've worked really hard on this. And I know you have too. I need you there. I need you working hard on the game. It's what you've been hired for. My game is important to me. We're all working hard, dude.
Hey Neil, I'm sending this message from the factory, and I just spoke to the security guard, and he said that I'm not allowed to leave temporarily, and he's also said that it was under your orders. Just wanted to clear that up, hoping that's some kind of massive miscommunication. ممنوع يغادر المكتب. نشوف شو في شو هي اكسس دينايد. معقول هون لما انخطف لانه على اساس هو انخطف ما عم بيخلونا نفوت على هيدا الفيديو. كنا نحن بالفيديو تشات هلا ستاف تشات. اوكسجين ستوريز بلو وين اونلاين اوفلاين. فيني اكتب؟ فيني اكتب. شو بدي اكتب؟ مارتن؟ معقوله بدي احكي معه للزلمه؟ هات لنجرب. هلو. عم بيحكي معي. That doesn't look right. Try again. لازم اكتب مثلا اوكسجين. لحظة، كان اونلاين صار اوفلاين. هلا مارتن صار اوفلاين، كان اونلاين من شوي على فكرة. شو بدي اعمل؟ بدي انطره ليطلع اونلاين يعني؟ طيب فيديو دو نوت اوبن. دو نوت اوبن، لا بدي افتحها. بدي احط الباسورد. اوبن فيديو. هنت ماي لاكي نمبرز. لك ضيعتوا شكلي. هذا الفاينل برودكشن تبع الصندوق بعد ما خلص. بس هيك اللي بعده. من عقلهم حاطين هدول القصص بقلب البروجكت رهيبين. طرق اصطناعه وهيك. هون عم بيعبوا صناديق ويظبطوهم. اوكي، هذا الفيديو لازم نفتحه. ماي لاكي نمبرز. كيف بدي اعرف شو هن الارقام الحظ تبعونه؟ هي طلعوا يو يساوي اي. يا ويلي شو محتالين. انا لاني بكون حاطط الصندوق بهيدا الشكل منه مواجه للضوء فما مبين شيء. طلعوا بس واجهته للضوء. موجوده على هيدا الصندوق على هيدا الغطاء. طيب خليني اكتبهم. في معنى يو يساوي اي، وفي معي هون اي يساوي 0. يلا بدنا نلاقي الارقام الحظ. يا عمري كيف بدي اعرف اليور لاكي نمبرز؟ طلع اونلاين حضرته لنشوفه اذا طلع لنحكي معه. ما في حدا اونلاين. طلعوا يو يساوي اي. بس شو بستفيد منها؟ ما عم نعرف. لنشوف. والله مني عارف شو بدي اعمل. وقفت معي على الاخير. هيدا شو؟ هيدي ما بتتحرك لا فوق ولا تحت ولا شيء ابدا. Challenge cards and Just had a thought about the design. عم برجع اسمع كل شيء، احضر كل شيء. بركي في شيء ما انتبهت له، بركي الباسورد موجود بشي مطرح. التراش ما فتت على التراش انا. اوكي، بركي في شيء مبين معي بالتراش. ان شاء الله يبين شيء. في فيديو ما بقلبه شيء. باسورد 309197. اوكي، معقول هذا هو الباسورد وخلص؟ يلا يا رب يزبط. 309197. ما مشي الحال. وبعدين بلو وين. طلعوا مزبوط. انا والله العظيم عم فكر بهدول بس ناسي انه كل الكلمات موجودين. اوكسجين، تذكرت في اشياء محوقه يا جماعه. كلمه اوكسجين لايكا اوكسجين محطوطه اول شيء. اوكي، اوكسجين بالبطاقه رقم 23. انا هلا رح بلش اكتب هدول. اوكسجين 23. ستوريز موجوده باول شيء. ستوريز موجوده بالبطاقه رقم 10. ستوريز 10. هلا بقول لكم شو عم فكر. هسه بدنا كلمه بلو وين. وين بال14، بلو بال16. الزلمه كاتب لنا اوكسجين ستوريز بلو وين، يعني اوكسجين 23 ستوريز 10 بلو 16 وين 14. هذا هو الباسورد. لنكتب. خلينا نجرب. والله اذا بيزبط 23 10 16 14. ما فتح. لك ما فتح. طب معقول الأجوبة اللي جاوبناهم قبل خصهم بالموضوع؟ لا نجرب. لا ما المفروض تكون معقدة بهالشكل. لا ما المفروض. NPHSS باسورد. NPHSS يعني الباسورد لهيدي هو هيدا. بدي اخبركم شيء. المعطيات يلي قدامي كتير كتير كتير. يعني معنا الويب سايت لوحده بقلبه فيديوهات وصور معي هدول. اوكي، هدول اوكسجين وستوريز ما بعرف شو بدهم هون. وهدول الشيء يساوي شيء. وهذا باسورد تبع ال NPHSS. خلينا نكتبها. وإسا في كل هدول. لك إسا في كتير قصص. إسا في البطاقة اللي تركينا بالثلاجة اللي ما لمسناها. الله العظيم ما تصورتها هالقد كبيرة. في يا الله والله العظيم صدفة هيك خطر لي بس. لاكي نمبرز ليكن. استغفر الله العظيم يا عمي. انا باول الفيديو انا شفت اذا في شيء قبل. والله ما كان في شيء قبل. ما شفت شيء ابدا. طلع لي 1000 شغله. هيدا الظرف بقلبه اسا شيء. لا عجنب. هدول هن اللاكي نمبرز مبينين عليكم. 12 7 80 8 9 اوبن. واخيرا If you're watching this, thank you for making it this far. Please don't give up. My name is Martin Maloney, and I need you to know
that Neil and I are the original co-creators of Box One until he stole it from me, took all the credit, and locked me inside this room in his factory. Box One was a game we created together. It was the best game we ever made. Until one day I asked him if we could finally release it to the public. That's when he laughed in my face. He said, why would I, the Neil Patrick Harris, ever want to share name credit on a game with you? And when I came to work the next day, I found that all the codes to doors were changed, all the passwords were different, and I was locked inside, forced to make his game better. I have no way to contact the outside world, so I had to get creative. I've hidden clues inside your game box. I can't risk telling you everything on here, but use the props in front of you and the clues hidden in my staff account. You and you alone are the only person who can help me. I'm counting on you. Please get me out of here. Are you wasting more time, Martin? Get back to work. Quick, get the card you put in the freezer earlier. Read the message on the back. Reference your challenge cards. We'll chat soon, I hope. اروح اجيب البطاقه اللي بالثلاجه. يلا ضروا شو هالشي. البطاقه اللي كنا حاطينها بالثلاجه صاروا هدول مبينين الكلمات، كانوا ما مبينين قبل. طيب خلينا نقيدهم بسرعه لانه يمكن يرجعوا يختفوا، فرح اكتبهم هون. عم يختفوا. يا ويلكم شو قوية. عم بيقول هون بقلب هالبطاقه لاقيني باول الساعه بالستاف لايف، مطرح ما كنا عم نحكي مع حدا هون. بدنا نفوت على ستاف، بدي فوت لعنده هلا، بده يطلع اونلاين، بس كاتب at the top of the hour، يعني اعلى الساعه. you will need the second key. هيدا السكند كي، بتعرفوا في مفتاحين، في الارقام هدي موجودين على اليسار وهدول كانوا موجودين على اليمين. قال بدنا نستعمل الكي الثاني. يا جماعه ذاكرين قبل لما كنت كاتب انا الاكسجين 23 ستوريز 10 وين 14 بلو 16، ولكن نفسهم ذاتهم 23 10 16 14 اللي هو الزلمه كاتب لي اياهم هون بقلب الويب سايت. قال لي الزلمه مش رح تستعمل الفيرست كي، السكند كي. السكند يعني قصده هذا الثاني، اوكي؟ يعني نحن اللي طلعناهم مش رح نستعملهم اللي هو مسجلهم، لا رح استعمل مفاتيح انا، لانه هدول هو مفاتيحه هو كاتب اكسجين ستوريز وين بلو. اوكي بدي اروح لعند رقم 21 وطلع الكلمه اللي عند 21 يلي محوقه، ورقم 13 و7 و22. فهمتها. يعني رح اكتب المفاتيح هدول يلي انا لازم استعملهم، 13 7 22. بدي اروح لعند البطاقات وشوف شو هن المحوقين. يعني البطاقه 21 محوقين كلمه سايلنت، فانا رح اكتب كلمه سايلنت تحت ال 21. هلا 13 موفي بدي اكتب لي اياهم، وبس يطلع اونلاين بيصير فيني احكي معه. توب اوف ذا اور يعني قصده اكيد لما تصير 5 على البكله، 5 و00، عرفتوا كيف؟ يعني لما تصير الساعه كامله من دون مثلا 5 و5 دقائق، 5 وربع، لا لازم تكون 5 على القد لحتى يقدر يكون هو اونلاين واحكي معه. فلازم لحق على السريع. انا لسه معي ربع ساعه، ان شاء الله بدي انطره هلا. طيب لنكفي هلا. 7 كلمه فيمس، رقم 22 كلمه اثليت. ليكو شو حاعمل انا؟ حاكتب له اياهم هلا، رح شوف اذا رد او ما رد، حاكتبهم وانطر لحتى هو يرد. سايلنت موفي فيمس اثليت، كتبتهم مثل ما هو كاتبهم، وهلا رح ابعث له اياها ورح انطره ليرد. بدي انطره ليرد. انا قاعد هلا من دون اهداف، ناطر كمبيوتر ليرد علي، انه هو عم يحكي لي بلغه الكود، عرفتوا كيف؟ فهو كتب الكود تبعه، هلا كتبت الكود تبعي، عرف انه انا ابراهيم اللي جاي انقذه من الاختطاف. الساعه 12 دقيقه. طب بهالوقت خليني اعمل شيء. كنت انا بدي اشوف هذا الصندوق، اذا عاملين شيء مثل هالصندوق يو يساوي اي. هيدا الصندوق بينفتح، شكله بينفتح. طلعوا هون شو فيه. لا اله الا الله. حتى طلعت هيدي بتنفتح. لوين رايح انت؟ لوين بهالصندوق هيدا بهاللغز؟ خريطة. وبعدين شو هيدا؟ لشو كل هيدا؟ باسوردات و3 و4 و5 ومفاتيح. بس هون في رقم 5، رقم 4، رقم 3، رقم 2. انا ما عم بفهم شو بدهم، يعني مكفين بلشين بطريق هون، بعدين اجوا لهون، بس هدول لشو انا ما بعرف. حاتركهم هلا على جنب لانطر الزلمه شو بده يقول لي، لانه فوتوني بالحيط. ليكو ما اجمل، ليكو على الفكره، ليكو يا الله شو حلوين. انا حاترك كل شيء على جنب لاني انا فتت بالحيط. اذا فرجيكم شو في اغراض قدامي، طاوله شكلها بجنن. لسه فيت من دقائق. Worries about missing coffee. Yes, you feel like I'm working on this game. All right, very soon. شو هي هسه بتفتح هيدي؟ طلعت كلها بتفتح. ما بدي اغزقها، طلعت كلها بتفتح. هلا شفتها من الواحد للستة 7 مدري كم غرفة بقلبها جوا. بعدين كثير اغراض قدامي. يلا وينه؟ اونلاين. رجع اكتب له اياهم. سايلنت اثليت. ايه رد، الله يرضى عليك بحياة ربك ما تطلع اوفلاين بقى. ها مش الحال. ار يو الون؟ يس. بده ينطرني 24 ساعة، مش عم يمزح الزلمة.
باي. مستحيل يا زلمه. طلعوا شو قال لي؟ قال هلا انا بعرف انه انت جاهز لحتى تساعدني، بدي انا شويه وقت لحتى جهز. انطر على القليله 24 ساعه ورجع لاقيني بكره، يعني بكره تعال مثل هالوقت، على القليله 24 ساعه يعني مثل هالوقت او بعدين. والله رهيبين. بس هلا بالوقت الحالي حاول انك تفوت على الكود، كود بريكر هيدا اللي موجود بقلب الفلوبي، حاول تعمل اكسس عليه وتفوت. دروس التعليمات اللي انا كاتب لك اياهم. ايوه تعليمات كيف بدي فوت؟ هلا بجرب. بكره بس تجي لما انا اكتب لك الفور كود، بس اكتب لك اياهم بترد علي بكلمه اوكتاجون، وبهالطريقه بعرف انه هيدا انت. ما بدي اسا احكي اكثر، روح وجيب كل شيء معك بكره، واهم شيء تعال لوحدك. باي. شو هالحركه هيدي المستفزه؟ شو بدي اعمل؟ كيف بدي فوت على الكود؟ عم يحكوا جد؟ كيف هي بدي شيلها؟ انا معي 600 شغله هلا قدامي، وين بدي بلش؟ والله لا اعلم. خلينا نفتح هيدي الجمهوريه اللي قدامي هون، ليكوا انتوا ضايقتوا لي خلقها، كل ما بدي دق تج خلص. سكر القلم وتفوش. بريق الشاي هلكتني وحياة. خلص ليكو كلمة وحياة الله ما فيها شيء، كلمة وحياة الله هي حلفان طبيعي، ما حدا يتزلي بتشات تحت هلا وحياة الله شرك بالله بيكتبوا لي، ما بشرفكم وما بتجيبوا المعلومات. وحياة الله اننا نحلف بحياة الله، يا زلمة شو بيخترعوا؟ ماشي طيب بدنا نكفي. طلعوا كيف عم تفتح. هي الصندوق صار خريطة كاملة، معنا حرف الأن يعني نورث يعني شمال، جنوب، شرق، غرب. أول شيء المفروض نبلش برقم 1. Listen to the voicemail from March. بدي اسمع الصوت تبع مارتش 29 2019. نشوف شو قايلين لنا بقلبه. ما تصورت اني فوت بهالمتاهة كلها، على اساس صور لي ساعتين وروح. ايميل 29 2019 في فويس ميل، تعالوا نسمعه. Hey, Neo, it's Martin. I think it would be cool if the player had to use a decoder ring to solve different codes. So, like, they would need to twist it so that A equals F. ديكودر رينج. الديكودر رينج هو هيدا المفروض بشكل انه مثلا فينا نبرمها مثلا، فبتصير الاي بتساوي اف. فمثلا قال بنصير هدول الاحرف اللي موجودين معي هدول تبعون رقم 1 بصير ببدلهم باحرف تانية وبصير بيطلع معي كلمه. عرفتوا كيف؟ طيب انا كيف هلا بدي اطلع الكود؟ الاكواد كلياتهم هدول كيف بدي اطلعهم؟ وبظن انه هدول الاكواد بعد ما طلعون يعني رقم 1 بطلع له كلمه، يمكن ترمز لي شيء. بروح عند رقم 2 بتطلع لي كلمه، كل وحده فيها كلمه. عرفتوا كيف؟ 3 فيها كلمه، بس كل وحده لها طريقه لنطلع الكلمه. الاولى قال نسمع الفويس ميل، سمعناه. طيب كيف بدي استعمل هيدي لحتى اعمل الكود؟ قدرت افتحه يا عمي للفلوبي. ايه يا عمي طلعت هيدي مش حديده. يا الله انا بفكر هيدي بدي افتحها بيصير بيفتح، وانا ناطر وجرب. طيب شو هالشي الحلو؟ هيدا اللي عم نحكي فيه. ما نحط هيدي على هي ليكون ما اجملها. في ورقة صحيح ما قريناها. How to use decoder. كيف بدنا نستعمل هذا الديكودر؟ بنحطهم مع بعض فوق بعض مثل ما عملت هلا. بعد ما نحطهم فوق بعض رح تشوف انه في سايفر كودز. السايفر كودز هن هدول يا جماعة، تحت كل جمل اللي بيكتبوا لنا اياهم سايفر باسورد وفي هدول. فرقم 2 عم بيقول لنا انه انت رح تشوف في سايفر كودز بقلب البازل، فرح تستعمل هالديكودر للسايفر كودز اكيد. صار لي عم صور حوالي 3 ساعات، انا شايف اسا في عندي شغل خير الله. فشو رح اعمل؟ بدنا ننطر حضرته لبكره. ففعلا بكره رح افتح وصور وكفي الرغز، ما فيني الا اعمل هيك، حاترك كل شيء مثل ما هو. بكره بكتب له اوكتاجون بس يرد علي ورح شوف شو بده. بتعرفوا عم فكر بشيء تاني، عم فكر قرب الوقت. والله محتاله اذا بقرب الوقت او الديت او شيء ما بيمشي الحال. رح اقرب الوقت واليوم رح اعمله بكره، رح اعمله 15 الشهر تشينج. حبيت 15 تايم رح نعمله 58 تشينج ريفرش. مش الحال تغير تحت. خلينا نكفي لكان. يلا اسا دقيقتين نشوف شو بده، احسن ما اكون عم بشتغل وفكر على الفاضي واخر شيء يطلع الشغل عنده. والله بدي جن. يلا اسا دقيقه. ليكو طلع اونلاين اوكتاجون. دخيل الله كيف زبطت الخطه. حلو. اليوم رح حرره فري بينت باتر كاب باي ناو. فري بينت باتر كاب بده هيدي البطاقه. قال شو هو الشكل اللي موجود على الزاويه اليمين اللي تحت؟ نجمه ستار. وهلا فعلا رح نحرر الزلمه ورح تشوفوه كيف عم يتحرر. هذا المقطع اللي صدمني، ما تصورت اني بلش ببطاقات واوصل لهون. بس قبل ما نبلش المقطع بتمنى تعملوا لايك لانه اللايك بيساعدنا، وما تنسوا تشتركوا بالقناه اذا بيهمكم هذا المحتوى. بدي مساعدتك لحتى اطلع من هذا المحل. انا علقان بقلب الاوفيس يعني بقلب المكتب بالروم 1. تعالوا رجعنا لهون بالغرفه 1. شو هالقصه هيدي؟ هلا الزلمه علقان هون. اوكي بدي اياك من بعيد تفتح لي كل الست غرف وبالتدريج كاتب ان اوردر، يعني 1 2 3 4 5 6 لحتى انا اقدر اطلع من هذا المصنع. واستعجل اذا بتريد. ذاكرين بمطرح الفيديوهات في فيديو كاتبين عليه اكسس دينايد، ما فينا نفتحه. نشوف شو في. شو هي اكسس دينايد؟ هلا عم بيقول انه انا صار فيني خليك تفتح هذا الفيديو. استعمل المعلومات يلي موجوده هونيك مع الباسورد يلي موجود بقلب التراش الزباله. ذاكرين هذاك الفيديو يلي سحبنا منه باسورد NPHSS وتحته في باسورد؟
باسورد بدنا نستعمله هلا لحتى نفوت على هذا الويب سايت. هلا انت معك صار كل شيء لحتى تقدر تطلعني من الغرف. ويسلموا مين ما كنت. يو ار ويلكم. خلص طيب حنكبس على هذا الويب سايت. باسورد معي الباسورد. اللغز خيالي وحياة الله. ليكم هذا اللي تحت 3091987 لوج ان. كام 1 الكاميرا الاولى، الكاميرا الثانيه ما فيني الا احضر الكاميرا الاولى هلا. كام 1 باسورد. حلو. طيب حالكم شو بده يصير هلا؟ هيدا هو الزلمه اللي عم يشتغل لسه في 6 كاميرات تحت. اللي بدي اعمله انا هلا اول باسورد هو 6 احرف. اوكي فبدنا نكتب الكام 1 باسورد. بس اعمل اكتبها يعني بصير فيني فوت على الكام 1 يعني فوت على الكاميرا الاولى وشوف شو بدنا نعمل بعدين. فللكام 1 لازم نطلع الباسورد من هون. هيدا الباسورد بيطلع من هون. بدي ارجع شوف هيدي اول كود معنا اياه الكام 1 اي اف اس اف اس اف. بدي ارجع اقرا هيدي الورقه لحتى اعرف كيف بدي فكك الباسورد. ما عم يمشي الحال يا جماعه. شوفوا شو بيقولوا لي. بيقولوا لي عمول الاحرف يلي فوق مع الاحرف اللي تحت من السايفر كود. يعني مثلا هيدا السايفر كود الاول بقلبه اي. اوكي اذا حطيت الاي اللي فوق على الاي اللي تحت انا شو استفدت؟ هدول الاثنين اي فوق بعض. انا شو بستفيد؟ كيف بدي طلع كود اذا اي فوق الاي اصلا؟ يعني لازم كل حرف من هدول يعطيني حرف مثلا مختلف من فوق. عرفتوا كيف؟ وبيمشي الحال. بقول شغله انا عرفت شو بدي اعمل. بدي فوت على في شغله مهمه نسينا ما نعملها. قلت لكم بالفيديو اخر واحد قايل لي انه في فيديو صار فيني فوت عليه. هيدا فيني فوت عليه. دخيل الله يمكن يعلمني شيء. I don't know what fresh air or sunlight are anymore. Help me. Please help. I'm sending you this message in hopes that the right eyes and ears receive it. Your pen is mightier than the sword. So look inside it to see how to use it. I hope this makes sense to you at home. I need your help. Please hurry. Thank you. يعني بقلب القلم في شيء بده يساعدنا بينفتح. ما تقولوا لي يا الله لا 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 ما لازم نفتح شيء يخرب القلم. القلم قصدهم انه نستعمل القلم مشان نفتح هاي الغرفه. ذاكرين لما فتحناها بالقلم قبل شوي؟ هذا الفيديو على الفاضي للاسف. دائما بستكشف شيء قبل. انا قبل يو يساوي اي. ذاكرينها يو يساوي اي اي يساوي 0 بي يساوي شيء. معقول بدي احط اليو والاي هون؟ بس اي يو واي اي. يعني الاي بالكبيره ولا الاي بالصغيره؟ اليو بالكبيره ولا اليو بالصغيره؟ ما بنعرف. هجرب شغله. بدي اقرب الصوره اكثر. بركي هون مكتوب شيء انه حرف يساوي حرف معين. فهمتوا شو قصدي؟ اذا بقدر اعمل هيك بيكون تمام. كيف بدي اكبر الفيديو؟ بعرف اعمل زوم انا. لك ايه بدي الاقي حرف يساوي حرف بس. يا خيي معقوله اليو يساوي اي وخلص؟ يو يساوي اي رح احطها يو يساوي اي. خليني نجرب يلا. والله ما بعرف اي يو واي اي لازم تكون. بدي ارجع اسمع هالصوت اللي سمعناه قبل. I think it would be cool if the player had to use a decoder ring to solve different codes. So like they would need to twist it so that A equals F. يا الله صاروا عايدين قدامي. بشرفكم كم مرة قلتها بالفيديو. قلت لكم يعني مثلا A equal F. قالها كذا مرة الزلمة. مثلا A equal F. هجرب شيء. ال A بالكبيرة تساوي ال F بالصغيرة. أول حرف هو E. ال E بالصغيرة رح تعطيني B بالكبيرة. مثل ما اتفقنا الكبيرة هي الديكودر. هي اللي بتطلع لي الكود اللي بدي إياه. هلا حرف ال F. هذا حرف ال F رح يطلع معي A. فإذا با. هلا حرف ال S بيعطينا N بالكبيرة. بعدين حرف اف يعني اي. بعدين حرف اس هلا عملنا ان. بنانا. يا الله لو ما سمعت الفويس كنت رحت فيها. بنانا فتحت. دخيل الله. عم بيبتسم لي. حرام. فتحت الثانية. هلا بدنا نفتح الكاميرا الثانية. الآن هون ولازم حط له الباسورد لحتى يفتح. Look inside the bottom of the card holder. قصداً على هيدي مكتوب E يساوي 0. سايفر باسورد بدنا نطلع هلا الباسورد الجديد. اوكي بس الاي يساوي 0. بي واي كي بي اي اي اي. هذا السايفر كود اللي محطوط بالتو. لا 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 لا, لا. مش اي يساوي 0. اي يساوي او. شطب لي هالتخريف اللي كان هون ورجع مول الكود صح. فاذا كود الغرفه الثانيه بيكون ار يو اي. الزلمه نام يا عمي. تخريف والله العظيم فتحت. طلع الاي يساوي او مثل ما انا مفكر. ليك مبسوط؟ كتير بضحك والله العظيم. شو روم 3 ايه ماشي على الرابعة بدك تروح. بعرف الروم الثالثة صرنا. اوكي صرنا هون. قلت لك بدك تستعمل هيدي بعدين. قصده على البطاقة اللي حطيناها بالثلاجة. معقولة؟ Now is the time. هلا الوقت. بدك تعلي هالبطاقة على الضوء لحتى تكفي. قصده هي البطاقة. يا الله شو حلوين. محطوط بي يساوي ال. فهلا رح نحط السايفر كود على البي يساوي ال. يعني طلع هيدي الورقه لها استخدامين. عرفتوا كيف؟ وحده هون الكلمات اللي طلعوا على الثلاجه وهون مبين بي يساوي ال على الضوء. بس حطينا البي الكبيره عند ال الصغيره. يلا لنبلش نطلع الكود. اتش او تانشو. شوفوا كيف بده يضحك.
في سكيورتي جارد قاعد هون. انا الكام 2 وال3 وال1 بس كان عم يقطع ويضحك موتني. الغرفه الرابعه احيانا الافكار النيره بتبين بغمضه عين. او هلا سناب اوف ا فلاش اون ذا انسايد بوكس ليد، قصدهم انه نعمل فلاش يعني ضوء على هيدا الصندوق يلي فتحته قبل شوي. لما طلع معي يو يساوي اي، فهلا رح استعمل السايفر كود تبع اليو يساوي اي. جي اي ام اي ان. الام عطيتني اي، ليه كاتب جي؟ جيميناي. كاميرا 5. You will find this key on my desk. المفتاح بدي الاقيه على الديسك تبعه in my room. عم بيقول لي ارجع على الروم الاولى مطرح ما هو كان قاعد، وبلاقي المفتاح هون بالروم تبعيته. كيف بدي ارجع ولاقيه؟ مشكلة ما فيني اقرب اكثر، يعني هيدا الماكسيموم اللي فيني اقربه هيك. ليكا A equal I. الاقلام عاملين شيء A equal I. A يساوي I. بدنا نحلل الكود الخامس، وهسه بيبقى لنا السادس. في شيء حلو شكله هون بده ينعمل. مسمريست. زبطت. يلا معلم يلا. تكرم عينك. يلا السادسة اخر وحدة. حركاته رهيبة وحياة الله. السادسة بتقلنا place Sherlock Holmes face down in this room. وجهه لشيرلوك هولمز وينه ليش؟ والسايفر كود هو هيدا Sherlock Holmes face. لحظة شوي. ما في إلا حرف واحد مني مستعمله، بس ما في إلا حرف البي يساوي شيء منا عارفين شو هو. هيدي البطاقة الوحيدة اللي عليها بي يساوي شيء منا عارفين شو بيساوي. خليني نجرب. ليك هاي البطاقة مثل ما هي. هلا هيدا وجهه لشيرلوك هولمز. يا ويلي شو قوايا. البطاقة رقم 9 طلع معنا الجواب شيرلوك هولمز. فتخيلوا مكتوبة شيرلوك هولمز هون، قالوا لنا حط وجهه لشيرلوك هولمز على هيدي، فاعتبروا هون شيرلوك هولمز حطينا وجهه على هيدي، صار معنا بي يساوي اي. خلص افكار بقى. والله ما هيك بس، ما هيك يعني شو عاملين بهالبازل. يلا لنعمل الكود الاخير. وين سلو؟ ليكو كيف بائس. وين سلو؟ اوه فتحت. صار له محبوس هون من 2019. تكرم عينك حبيبي. يا جماعة كتير حلوة. فيديو. You did it! I knew you would! Congratulations, you have completed box 1. You have solved every puzzle, you've opened every box, you've cracked every code, and I couldn't be happier. I am thrilled. أول مرة كنت بحل هيك نوع ألغاز طلع بيعقد كتير حلو.